الله. معكم مباشرة خوكم عبد الكريم الزين صاحب زريعه الخصوبة. دخلوا اليوتيوب كتبوا عبد الكريم صاحب زريعه الخصوبة. من بعد ما فرقوا في العالم هذه الشركة اللي نقول فيق راسك فيق لولادك، واحد الشركة سماوها اعداء رب العالمين في التسعينات. اش داروا؟ شركة ديال البنه، شركة فيها ماكله تشم الريحة تاكل ولو كانت اللي قدامك زبل. اسمعوا، هاد الشركة بقات كتفرع. اش دارت؟ دارت لينا المناضات، دارت لنا العواصر اللي ماشي عواصر، صوبوا لنا الكاشيرات ديال الكيماوي. اش غيبدا يطرا هنا؟ الثلثين ديال الحيوانات المنوية نقصات. من هنا لقدام عباد الله استفيقوا. اللي تقفنا في هذا الزمان ومرض خاطرنا ودار لنا الاكتئابات والامراض هي الماكلة اللي مذكورة في القران. قال لنا ربي ما تاكلوهاش الحرام. اجي تشوف اش الاولى، هذا ها كاين في كل ماكله. يلا اللي فيكم مكلخ وكابر حدا شي حمار كاين الرجال يعطيني ابتسام مني المسلم، مني قلت هذا ويدير لي ها المسلم، واحد تيدير صاحبه انا خاوية. دخل قرا في القران، اسمع اسمع، تعرفوا هذا؟ نقزات الشركة ديال دانون، قالت لكم 73 عام وانا كنخدم شحمه الحلوف. قالوا العقلاء الاولين الفحال الا ذاق من الحلوف كيولي خروف وما هي قلال، كيف ما السباع يطيح قدرها الا مشات نيابها. واللي كيقلب على الدين والصحة ياكل ما راحت البال، يختار البطن وماكلتها وشرابها، وثلاثة ما ديرهمش رد منهم البال، يتسوسوا الدار ويتسبوا في خرابها. خلي الميت، شكون الميت؟ اللي ما حشم ما استفرد ما جامع تزوج ما تبول ما تغوط ما بال، ما يبقى جالس الكرش عامرة وعنده هذا. قال لك هذا كيعيش في الدار، يعيش فوق الارض، وكيتسمى يتمنى يكون تحت من ترابها. العذاب الاليم. هذا نقزات الشركة ديال هاواي، قالت لكم كنخدم شحمه الحلوف، دانون شحمه الحلوف. اجيو تسمعوا الواعره، اوريو. كتسمعوا باوريو؟ اوريو ها؟ لا ماشي اوريو، اوريو واحد البيمو راه غالي شوية، كان غالي بزاف. هذاك البيمو، الله يشهد، الله ينصر سيدنا والله يعز المخزن. اسمع، هذاك البيمو اللي صوبوه سميتهم الشياطين، عبدة الشياطين الماسونيين. كيعترف لكم ايلون ماسك، دخلوا كتب ايلون ماسك اغنى اغنياء العالم، اخنوش حداه صغير في الفلوس. الا عطانا مليار لواحد مولات الشركة، الا عطانا مليار لواحد تبقى عنده 286 مليار. الا عطى للعالم مليار كامل، مليار هذا ومليار هذا، جمعوا الفلوس والديه بكري. دابا انتم خصكم تقراو على التاريخ ديال اللي كيقتلوا الانبياء. كتسمعوا بلي كيقتلوا الانبياء شكون هما؟ قولوا على الجن. اليهود. مني كنقول لبنادم عباد الله دخل القران تقرا. دابا اليهود من هنا لقدام بغاو يديروا راسهم خوتنا، ماشي خوتنا. الله ينصر سيدنا والله يعز المخزن. جيو عندنا هادو كاملين مساكن يوكلوكم ويشربوكم والله ما يأذيوكم، حنا مسلمين. لكن نتوما ما صدقتوش. سيدنا الحسن الثاني الله يرحمه رحب بكم وعرض عليكم. داروا في كاع الشركات، انا الله ينصر سيدنا ضرب الحبس الله يسامح، اجي نوريك. داروا في كاع الشركات الماكلة، داروا فيها المعادن الثقيلة. شنو هي المعادن الثقيلة؟ شنو هي المعادن الثقيلة؟ باش كتخصب الارض. سير بحالك سير ولدي معاك، خليه اج راه انا بالعاني فاش كيبان بنتي معاك امك خليها خليها. فاش كيولي شي دري صغير كنجري عليه. علاش؟ حيت با ما مربيش، جايبو للسوق وطلقو بوحدو عنده 5 سنين و6 سنين. سير عند دورك، سير عند باك. اجي نوريك. نقزو، اسمع مزيان وديها معاك. غيقولوا هاد الناس غنتقفوهم بالكيماوي. ابقى كديتي توقف راك راجل، ما كديتيش راك مرعود، راك كتجيب رجل المراة ما كدير والو. ما يتوب ما يسير. غادي ننصحك، يشري من عندي وعطاني ريال ما راجلش. كانوا الملوك فيما مضى، الملوك كيشدوا العبيد، الملوك اللي ما كيعرفوش الله، هادو اللي كيديروا ماشي مسلمين. كانوا كيشدوا العبيد اللي بغاو يسافروا. كانت طرات واحد الفضيحة، شي عبد زنا مع شي مراة ديال شي ملك، ياك الله ينصر سيدنا والله يعز المخزن. كنحكي على اعداء الله اللي ما فيهمش الدين. مني كانوا كيبغيو يسافروا كيحيدوا الله اكبر، هذه كتسمى بوب بوب، كيحيدوا حاشاك الخصي. شنو هما الخصي؟ الملوك الا بغاو يسافروا، كيحيدوا للعبيد الخصي، كيحيدوا لهم الخصي اللي فيهم الماء. علاش؟ لان معروف البغل فاش حيدنا ليه الخصي ما بقاش راجل. هما يديروا لكم اخصاء الشعوب بالكيماوي. سمعوا مزيان، اخصاء الشعوب هي الحلقة ديال هذه كاع اليوم. اخصاء الشعوب عن طريق الكيماوي. فحالاش؟ بحال دابا كما كنقول دابا الاحصائيات كتقول ان الثلثين ديال المني ميت عند الرجال. المني اللي ذكروا سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام، واللي تخلق منه سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام. المني اللي تخلقوا منه الصحابة الصالحين اهل الله، المني اللي مخلوقين منه حنا، اللي ذكروا الله جل وعلا فقال: ايحسب الانسان ان يترك سدى الم يكن نطفة من مني تمنى. الله هضر عن المني، قال الله تعالى: ولقد خلقنا الانسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. اللي كيقد يصلي جوج ركعات ديال الجامع وكيصلي حتى كيسالي الامام، هذا كيوقف معايا. اما داك اللي كيصلي في الاخر هذا كان هذاك مسكين جاي يصلي الله يثبت، ولكن راك موكل. سمعوا مزيان، مني نقصوا هنا هاد الحيوانات المنوية غادي تقلال. رحموا الوالدين والرب. السبب الرئيسي هو اللي كتشرب. غتسمعوا مزيان، ما حدك اللي عطاني ريال وشرا من عندي راه ما راجلش، ديما كنقول وقف معاك، وقف نتعاون معاك. شكون اللي شافني اخوتي هنا في التيك توك؟ شكون اللي شافني؟ فيقوا لولادكم. اليوتيوب من هنا لقدام والله تيعطيني التبن ديال الفلوس. انا تبارك الله خاطر قرايه ماشي قاري، انا جيل، واللي جيل كيعرف احوال الناس. درت المغرب كامل مني قال لنا ربي تعالى: ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشه وساء سبيلا. في ايه واحدة اخرى: ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشه ومقتا، غضب من الله، وساء سبيلا.